سلام طعني هبلنا خبركم تخاطاتلتي لسان تجارو زينتات نجزلت حيزنا مسئنا لنا فلما كنا عند ديارستاتا جنرال ود ورده أب قد يركب إرتراز هابو حساب نبوزحات كم زرنجت أتحبير جنرال صارقان حدش كابري تجراي بزملكت مجلس كم زهابة تغيرو سراوي تجراي حدش من معر راي كم زجبرة تحبير حوحات عبي بوليتيكا عوض كم استعوت تفليت عبي قاش إرترانا مغاليات كم زلو تحبير زبلون قالتنا اللونا حجر ما نبز زرام فلما كن شرالنا سبسكرايب مدلاتنا رب لايك شير بمقار بيت سبي خنو سنايم كتتان جنرال ود ورده أب قد يركب إرتراز هابو حساب نبوزحات كم زدنجز تحبير أبز حجوان أب منكم راح تحوحت مرح شعبيان ركباتنا أصلوا كم زركبون دا تجلس يركب اتين أو أسمر استوقع زوج جلا كم مرح سراوي تجراي ونزحزة كم زخانة تفليت بمسارة اتي استرخوا حاوريتان لفعتي تسفان كاب منا أحتي محوراوي ميديا جيتات ولد جبريل ويدمات إجا كاب سراوي تجراين كالت نجزيو شمام زي تفلت ومرح تنزت أعلى لكم زخانة تجلس اتي أب أسمر بالاس هوتيل كم استخايد استنجر الأخيبان أتصالون أب تجراين خكيرت المكان حزة تفليت أزركب وزحات أو متات الناقات أما كنت خنا أبي أحمدن بلتسجلنا أرومان حتى تجراين خملسو اتعزل لأنكم مارزيت كم زخانات مهارات جليس أبي أحمدن بوليتيكينيات أورومان زلوا من جزيرة سلطان تقايمهم معراب تجراي أين من لسن بمال على حد مليون زخان حزب تجراي تفناقيلو أب كبير صغاي كم زركب زفلت أيام كاب زبطو الساقي أب أديس أواز ركب على هفت وننتخنا كسيرو أنصر سيرو بيزنس نحعات زي يجبؤه كبرنا خفلو جد خموا كم زلوا فلفلات يحبرو سلزد ما شعبي يعمل على حزب تجراي جنوساير زفت أما جبنين يبقى عندخنا تجراي حجاجات موازر لحد جانا من مكاتج مزخنا يكون حيل سم معنات مكبار ممارس زي ولا ممارس كم زخنا تجلي ركب حواحد شعبيان بتخرات كتاتل أن حبل سجلنا أرمو حجز سجوا أخونا تاسل استفترة إسوا أخيواتات يكيد كم زلوا حبير بلصقنا أوروما مسنفني حيلتات محرا أب طورنا زركب انتخون تجراي شعبيان فانون أب زحابر له معلتي جن سلطان رات كيلو بقليلو هركبوا كم زحدم ليك أونت بوليتيكا ناقلت يركبوا شعبيان مسنفني حيل فانا زس أنا هركب زي مسرات انتخون حجر ما مسحوحات ركب يجبر كم زلون دا تجلت يركب سلزر ما شعبيان حوحات مسنفني حيل فانا بمتعراء سلست يوم حيلتات أنصار بلصقنا كل على أيام إيلو زساق بلصقنا أوروما كبير شنقات كم زحزون دا تجلت الزكام زيلون حلوة جنرال ود ورده ركب شعبيان حوحتن بزملكات مزاراربه ملس كم زهابه تفليط كاب فلفلاتنا استرخبوا حبريتا كم زغلصون جنرال ود ورده بزعبا اتين اب اسمرا استغعازا وجلا افلط كم زيبلن زرزر حبريتا مركبون زصار كوميتي كم زطايشان تحبير جنرال صارقان حدش كابيني تجراي بزملكت مجلس كم زهابه تحبيرو جنرال صارقان مجمريا بزح تقبالنت انت نبرو كواد حرق اب العليته اومون حيله كم زمصا زفلط يوم مشراوي فلفلات كم زحبرو جنرال صارقان استفليت الاخو حيزي سارح كم زنبرن اتوانا الاخو دما حوحات مبتان كم زخانه تفليط اتو مشراوي فلفلات وسخام كم زغلصو اتي الاخو كاب حيالات هاجرات كم استوهاب يغلصون كاب زيبتو وسخي بلصقنا اورمون بدحريت كوين حوحات مفراسي سارح كم زنبره تحبيرو سلاز دما جنرال صارقان وانا قداي قديفو حوحات مفراسي سرح كم ززان حامش راوي فلفلات يقلص كاب كالوت فلفلات استرخبوا حبريتا كم زقلصون ابل علي جنرال صارقان جيتاچو ردان قدات كيبصح زحلوا زنبرا وون كالوت هاجرات كم زخنا تفليد از كم زيلن هالو جنرال صارقان يهون جيتاچو ردا موداتان هيوتان فرحم كم زهادمو زفلطيو بفلا جنرال صارقان دما ناب امريكا مستغعزه كم زي تملسان زرخونا يحبريتا يرد كاب امنات فلفلات زرخونا يحبريتا كم زقلصو جنرال صارقان دحر حجنا بأديس آوا ناي مملاس المكام زي بلو تفليت إذا كم زيلون هالو جنرال صارقان ركب حواحتن إيتران بدر كم زخونن ناتجلس أي ركاب فلفلات استرخوا حبريتا كم زقلصون جنرال صارقان حواحت التجبر زلا ركبن حزب تجراينا بحدقة سلزتوا بولطف تطاو كتب بلو على واقبل كم زقلص تفليت جنرال صارقان زي كوان تبلا معراب تجراي بخمي يملس نزبلجن ملسي كم زي بلو نمفلات تخايلو سراوي
ሰራዊት ትግራይ ሓድሽ መምዕረራይ ከም ዝገበረ ተሓቢሩ ሰራዊት ትግራይ ህዝቡ ሙሉእ ብሙሉእ ዘረው ከይጠፍእ ከቢድ መስዋዕቲ ከም ዝኸፈለ ዝፍለጥ እዩ ሰራዊት ትግራይ ምስ 7 ሃገራት ዘመናዊ ድሮናትን ገጢሙ ደብረ ብርሃን በፂሑ ዝነበረ እንትኸውን ኣብ ታሪኽ ተጋሩ ዓብይ ተኣምራዊ ታሪኽ ጽሒፉ ንደመኛታት ጸላእቱ ተገዲዶም ኣብ ዙርያ ጠረጴዛ ዘተ ከካይዱ ዝገበረን ንዓለም ሙሉእ ዘደንገጸን ብሉእ ሰራዊት ከም ዝኾነ ዓለምና መስከረት ከም ትርከብ ዝፍለጥ እዩ ዓለም ለኻዊ ወታደራዊ ሊቃውንት ሰራዊት ትግራይ በእግረኛ መደብ ካብ ዓለም ብሳልሳይ ደረጃ ከም ዝመደብዎ ፍልፍላት ይሕብር ስለዚ ድማ ሰራዊት ትግራይ ዋላ ዘመኑ ዝጠልቦ ቴክኖሎጂ ማለት እውን ድሮንን ካልኦት ዘመናዊ ኣጽዋርን ኣይተዓጠቕም ካብ ጸላይ እናሓደገ ብዝተዓጠቑ ኣጽዋር ተጠቒሙ ዓለም ዘስደመመ ታሪኽ ፈጺሙ እዩ እዚ ታሪኽ ድማ ተጋሩ ክንኮርዐልን ክንዕቅቦን ከም ዝግባእ ምሁራት እናገለጹ ይርከብ ይኹን እምበር ኣብዚ ቀረባ እዋናት ነቲ ጅግና ሰራዊት ትግራይ ዘይምጥኑ ናይ ማሕበራዊ ሚድያ ጸለመታት ብሰፊሑ ክዘርግሑ ከም ዝጸንሑ ዝፍለጥ እዩ እቶም ኣብ ማሕበራዊ ሚድያ ዝተዘርግሑ ሽም እቲ ጅግና ሰራዊት ዘጥፍኡ ጸለመታት ይፈጸሙ መረጋገጽ እኳ እንተዘይሃለዉ ዋላ እንተተፈጸሙ እውን ብውልቀ ሰባት ወይ ድማ ብውሕዳት ሰባት ብዝሓቆፈ ጉጅለ ተፈጺሞም ክኾኑ ከም ዝኽእሉ ሊቃውንቲ ፖለቲካ ገሊጾም እዚ ከምዚ ኢሉ እናሃለወ ሰራዊት ትግራይ ህዝቢ ትግራይ ኣጋጢምዎን ዘሎ ከቢድ ሓደጋ ንምፍታሕ ሓድሽ መምዕርራያት ከም ዝገበረ ዝረኸብናዮ ሓበሬታ የረድእ ስለዚ ድማ እቲ ዝመጽእ ዘሎ ክረምቲ እውን ተመዛባላይ ኣብ ኬንዳ ኮይኑ ከም ዘይሕልፎ እሙናት ፍልፍላት ሓቢሮም ዜናታት ናይ ዝዕለት ነዚኦም ይመስሉ ነይሮም ስለምክትታልኩም ነመስግን ሰላም